MBC عراق وبرنامج ليلة ويا دعدوش. ايش قد اجرك بهذا البرنامج؟ 1,200,000. ادش ايش راح اسوي فيك؟ باكج حكي. يقول عاصمة بوركينا فاسو. شو بيه؟ هي يسلمون عليه. حبيبي. تريد الشطه. شطة. الشطه والزوراء. عبالة ماما جابتني حتى اصير مدرس، هذا ما بايع سميط بالعلاوي بيبي. الليلة ويا دعدوش، الليلة 10 بتوقيت بغداد على MBC العراق، تكمل لمتنا.